مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن كل نبي بأحمد وأنذرا كل نبي بشرا بأحمد وأنذرا أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه واستبقوا درب الأمان مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن كل نبي بشر بأحمد وأنذر كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه
وصدقوا بهديه أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه واستبقوا درب الأمان مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن كل نبي بشرى بأحمد وأنذرى كل نبي بشرى بأحمد وأنذرى أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه واستبقوا درب الأمان مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان بربيع الأول شرفنا بجمال منه فتان مولد أحمد طه الهادي
الرحمن عليه في محكم آيات القرآن كل نبي بشر بأحمد وأنذر كل نبي بشر بأحمد وأنذر أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه أن آمنوا بآيه وصدقوا بهديه واستبقوا درب الأمان مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن مولد أحمد طه الهادي فيض من نور الرحمن أسنى الرحمن عليه في محكم آيات القرآن الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي للصلاة حي للفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله